يا سيدي
المرسلين والحمد لله رب العالمين. سماحة السيد محمد علاء الدين ماضي أبو العجائب رضي الله عنه وأرضاه، وسماحة مولانا السيد أحمد علاء الدين ماضي أبو العجائب رضي الله عنه وأرضاه، وسماحة السيد عز الدين أحمد علاء الدين ماضي أبو العجائب رضي الله عنه وأرضاه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. نسأل مولانا أن ربنا يكفينا ويكفينا ويعافينا ويعافينا ويدخل لنا في حياته ويمتعنا ويمتع بالصحة والعافية ويكفينا ويكفينا ويكفي كل من كان مريض ويستر على كل من كان مريض ويحسن لنا الختام ويتوفانا على دين الإسلام ويحشرنا بزمر سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام بسر فرحة النبوة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كل اللي سألنا الدعاء واللي طلب مننا الفاتحة واللي غرق في الفاتحة فله الدعاء وله الفاتحة بركة سيدنا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم